من ابو سم سم يا ابو عبد الله يا اخوي الجنب غنها لنا جعل ولدك في الجنه فضلا وليس امرا. الله يبارك انت تامر امر يا جعلني مخ تاج على راسي الله يطول عمرك. يا سلام هذه امسي على راعيها بالخير الشاعر الكبير المبدع دائما تركي الميزان الله يكرمه. يقول يا خوي الجنب لا عاد تلحقني ملام. يا سلام. وانت ما تدري وش اللي يشله من كبي الخفايا بين حدب الضلوع لها مقام. اكبر من دبي والشارقة وابو ظبي ما عشقت الصمت واعلنت حربي للكلام. كن بحفظ قدر وجهي ودقني وش نبي وهنيك ترقد الليل وعيونك تنام. يا سلام. ولا انا على ريش النعام استباحت كل ما وسدت راسي على ريش النعام. والله ما ادري ايش اقول همومي والله ما ادري ايش باقيها. هذا اللي عرفه الله الله يبارك فيك. الله يسعدك ابو عبد الله ما شاء الله. الله عطاك جمال الصوت لا والله جمال الابيات والحفظ ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. هذا طال عمرك عرفان ايه جعل يبقى حي من يسمع ومن يقول امين. من الشعراء اللي لهم بصمه الله يكرمك حلو في الساحه الله يكرمك ولهم تواجد الله يكرمك. كنا العام رايحين مع ربعنا شروا من عندي شروا المهم قالوا بنسمعكم مرادة بين عرفان وبين سلطان بن وسام الشاعر الكبير وكلهم كبار في قدرهم واساميهم كبار. الله يكرمك ابو عبد الله. المهم سمعنا الردية ولأن صراحة الرجال يعني تعرف عرفان من قبل ايه يعرفه نعم عرفه ونعمل معرفة الله يكرمك يطول عمرك وتمنيت مواجهة عرفان. يا سلام. لأن بعض الرياجيل حتى لو ما تعرفه عن قرب تمنى مواجهة. يا سلام. نعم. شفت ولا لا؟ أسلم. المراد يوم سافرت للكويت وما أدري عاد على ما قال صادنا أبو سويد وهو مقر لا هو ولا بيه. الله يكرم. ولا له منهم ولا فضل ما من يسمعني. ما عليك زهد. مقر الحوات الغان. الله يكرم. وديوانيتهم عز الله عامر بالمطالي. ما عليك. وعز الله عزمني وأكرمني تستاهل تستاهل واستقبال بحفاوها لا هو ولا بيه ولا تستاهل تستاهل. فأقول لك دائما عرفان مشرف ونومس من طيبك أبو عبد الله. الله لا يخليني منك ولا من كلام الطيب اللي مثلك الكلام ذا وسام على صدري وتاج على رأسي. الله يكرمك. الله يسعدكم ويبارك فيكم. الله ما شاء الله الآن الرسائل تتوالى معلوم وكلنا يقول ناس ينتظرون يا ابو عبد الله يقول كلنا عاد يقول اذكر اسمي اشغلونا الناس ودهم انا ماها ام عبد الله تسلم عليك ابو سليمان. الله يسلمك يا اخي لا عاد تروح وتخلينا يا ابو سليمان يطول عمركم خلاص احنا بناخذك من الجنوب عاد نفكر ابو سليمان بشر بسعادتك ها بشر بسعادتك العالم كله تسلم عليك وخدت الجو علينا يا ابو سليمان. الله يحفظك الله مبدع. تستاهل والله كل خير والله الله يبارك فيكم ان شاء الله. الله يرضى عليك والله يا ابن الحلال. شوف اللي عنده متابعين مثل متابعين هذا بنسميه ابو سليمان نجم الجنوب ما عليك.